3 علامات تظهر في سعال مريض كورونا. إذا شعرت بها أبلغ الطبيب فورا. كشف تقرير طبي عن 3 علامات للتعرف على سعال فيروس كورونا المستجد كوفيد-19 والذي يستدعي الذهاب إلى الطبيب فورا. إذا استمر السعال لأسابيع وأنتج مخاطا دمويا وسبب تغيرات في لون البلغم أو كان مصحوبا بالحمى والدوخة أو التعب فيجب عليك مراجعة الطبيب. أما عن علامات سعال كورونا فهي كالتالي: سعال جاف. وأشار التقرير إلى أن سعال فيروس كورونا يكون جافا ومستمر ويترك وراءه ضيقا في التنفس. وأبرز أعراض كورونا هي الحمى والتعب، وقد يشعر المصاب وكأنه يعاني من نزلة برد أو إنفلونزا. وقد ثبت تشخيص السعال في حوالي نصف مرضى فيروس كورونا. ثانيا، يهيج أنسجة الرئة. ويضيف التقرير إلى أن كورونا يهيج أنسجة الرئة ما يسبب سعالا جافا ومستمر، ويرافق ذلك ضيقا في التنفس وألم في العضلات. ومع تقدم المرض تمتلئ أنسجة الرئة بالسوائل، وقد يشعر المصاب بضيق أكبر في التنفس بينما يكافح جسمه للحصول على كمية كافية من الأكسجين. ثالثا، السعال الرطب. ويوضح التقرير أن السعال الرطب يستخدم البلغم من الجهاز التنفسي السفلي أي الرئتين وأسفل المسالك الهوائية بدلا من الأنف والحلق إلى الفم، إذ تحتوي المسالك الهوائية السفلية على غدد إفرازية أكثر من الحلق. وهذا هو السبب في أن التهابات الجهاز التنفسي السفلي تسبب السعال الرطب، لكن ذلك يختلف عن السعال الجاف الذي لا ينتج البلغم، وعادة ما يبدأ في الجزء الخلفي من الحلق وينتج صوتا خشنا. وسعال كورونا الجاف لا ينظف الشعب الهوائية للمصاب، مما يجعل المرضى يصفونه بأنه سعال لا يريح وفقا لهذا التقرير. وفي الأخير نسأل الله السلامة لنا ولكم، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد، والسلام عليكم.